السلام عليكم الدراري، معكم من الجديد ان شاء الله. احنا الطيور باقي عندنا في كاخونيس، هما باقيين دابا راه جايبين هنا، كاين اللي جايب 4 شهور، كاين اللي جايب 5 شهور. هما باقيين في كاخونيس عندنا هنايا. نفتحوها باقي ما لقيناهمشي، ما خرجناهمشي، كنصلحوا ليه في شي فاي وكنصلحوه. ها الاول ها هو هنايا، ها كاين الاولى كيداز معصبه، شوف هانتينا. ها الاول معصبه كيداز تبارك الله، ترى ما كيخافشي. هما الطيور باقي هنايا في كاخونيس كاملين. هذا باقي في كاخو ما خرجش الدويه 4 شهور، عندها شويه من معصبه. وهذا راه نشدو عليه عاوتاني باش ما يخرجش شي فايو منو ولا شي حاجه يسمعنا الاخر يتسند للطير الاخر. نشدو على هذا، غنمشيو للكاخو اللي حدا هنايا عاوتاني. الكاخو اللي حدا هنايا ديرو تبارك الله، راه هما ماشين. هو هذاك انا، ها الاخر عاوتاني تبارك الله. ها هو عاوتاني، تا هو عاوتاني هيداك عاوتاني كيداز مع ليا تبارك الله. ها هو عاوتاني تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كداز مع ليا عاوتاني تبارك الله. باش كيعملني مع صباعي، باش كيعملني مع صباعي هذا عاوتاني. نشدو عليه عاوتاني تا هو، غنهودو الكاخو اللي تحت منو، هذا الكاخو اللي تحت منو. هاد الكاخونيس تقول لي مزيونين، زقو عمراس لها. هاد الكاخونيس خرج لي عمراس لها، خرجنا الكاخو اللي تحت منو. نشوفو اللي تحت منو عاوتاني كيفاش غادي، الامور ديالو كيفاش غادا. شوفوا الامور ديالو كي دايره، ها تا هو كيداز مع اليد عاوتاني تبارك الله. دير كامل يدابزوك مع يدك، دير ملي كتوكلهم وتشربهم من الصغر ديالهم بقى صغارين كامل يدابزوك مع يدك. غنشدو عليه عاوتاني، اش كيعمل، ها يداز لي مع يدي. ها هو غنشدو عليه عاوتاني تبارك الله. واحد كان غندير فيه فايو، حيدته مره ما فيه ما يتصلح، كامل الغنى ديالو خرج مقود بحال شي جوش كيغني. هذا ها هو هنايا تبارك الله عاوتاني. هذا هو هنايا تبارك الله. هذا عاوتاني ها هو هنايا، هو في تعلق. هذا ها هو عاوتاني تبارك الله. خرج شويه للضو، الضو ما كيظهرش مزيان حيت كاخات وقع. حيت كاخات الاخرى اللي بدينا بهم الفقراء هما الفوقانيين، بدينا من هيدا، بدينا من هيدا وجينا هيدا وهودنا هيدا. دابا حنا مع هذا حيت الظلمه تما مكيظهرش مزيان. الطفيرات مزيونات تبارك الله، تا هو الطفيرات مزيونات باينين. ها هو الطوير كيفاش داير هذا تبارك الله. باقي ما كنخرجوهمش دابا زعما باش ما يوزونا تا فاي تا حاجه. بوكي الدراري كاين العام هذا اللي سرى الطير، هذا ما كيدابش مع الصباع، هذا ما كيدابش مع صباعي وانا ما كيخافش تبارك الله. ها هو حدايا ما كيدابش ليشي مع صباعي وانا ما كيخافش تبارك الله. هو طوير واقف، وقيفه مزيونه تبارك الله، والتحميره عنده مزيونه تبارك الله ما شاء الله. طوير واعر تا هو. غنرجعو عليه، هذا نقلو الكاخو اللي حداه من الجهه هادي، نقلو هاد الكاخون هذا. والكاخونيس عاوتاني مره كيهزو اوميضاد، كيهزو البروده. راه مره كنشفوهم بالشيشوار، نسخنوهم بالشيشوار باش يشوفوا مع هذا عاوتاني. الطير هذا عاوتاني هو هنايا كيظهرشي، ندير لهم واحد كاخو في القاع. ها هو طوير في محشي. ها هو تا هو ما كيخافش عاوتاني. ها هو طوير، ها هو كيظهرشي مزيان. ها هو تبارك الله. خرج لكم الضو شويه باش يظهر، نهزوه. ها هو تبارك الله طوير. ها هو عاوتاني ما عملو فوزو كاخا الفوندا وما كيجيروشي. ها هو تبارك الله عاوتاني. والكاخونيس مره خصكم تنشفوهم عاوتاني بشي شويه، كيهزو اوميضاد غير الطير يمرض. ها الكاخو لا ما شفتيهشي كيولي اوميضاد كامل. شوف الكاخون كيفاش كيولي، كاخا كامل كتولي. هانت كاخا ديما دابا ساعه تعطيها شي سوار كل نهار
نهار في اليومين تعطيهم شي شهور، وهادشي فيه خدمات، فيه تمارة شوية زعما فهمتي. هادشي راه فيه تمارة شوية. نشوف هاد اللي فوق منو عاوتاني، شوفوه ها هو. نجيب ريس عندو هنايا، ها هو عاوتاني. هاو كي درت مع يدي. هذا جبتو كبيبر شوية، جبتو طيح مع واحد الشجرة. هذا ما وكلتوش، جبتو طيح مع واحد الشجرة بحق وكلتو. جبتو هذا كبيبر شوية، واخا نتوما في الفلو راه كبيبر شوية. شوف هذا رانا وكلتو كبيبر شوية، جبتو كبيبر شوية وطيح مع واحد الشجرة وجبنا هنا واحد الدري وديتو انا. تبارك الله الدري مكيربي شي طيور ايوا وديتو انا. وتبارك الله انت كتشوف الطير كيعمل. جبتو زعما عنده شي يقولك شي 18 يوم 19 يوم بحال عينو. طير حيل عينو، هذا كان حيل عينو وكلشي واش كيعمل. تبارك الله. هذا التحميرة ديالو باقي كيحمر، التحميرة مزيانة مخرجتش، التحميرة مزيونة وين حط ما شاء الله. هاد الطويار زعما تبارك الله ومكانش حال عينو. ها دابا زعما يدي ها والماكلة عز زوان دابا باش دير ما كيبقاش تخلطو الماكلة مي مردوسي. والكاسيو راه هو تما عندهم في العلافة الصغيرة، علافة صغيرة فيها الكاسيو. الطويار تبارك الله انت كتشوفها ما شاء الله. الطويار كي داير باش تبربر اخي دابزك مع يدك صعيبة شوية زعما ماشي ساهلة. تبر الطويار هايلة تبارك الله ما شاء الله. لا هو هنايا ها هو نشدو عليه، وداك اخو اللي بقى نافق منه هو هذاك. ها هو عاوتاني هذا التحميرة ديالو زاد شوية محمر، شي تحميرة خرجتو شي فين حمرا. هاد الفوقاني عنده التحميرة تا هو مزيونة. هذا تبارك الله عنده التحميرة مزيونة. هذا تبارك الله عنده التحميرة مزيونة عليه. هذا التحميرة ديالو كيفاش داير. هذا تا هو كي دارتك مع يدك بحال كيغوتي. هذا كيغوتي بحال الاخر ساكوتي كي دارتك مع يدك وياكلك في يدك. هذا دابا عاوتاني ياكلك في يدك تبارك الله. ديرو كتسالسهم وكتوكلهم، الله ما تسخى بيهم زعما فهمتي. واخا يخرج لك فيه الفايو يخرج لك فيه هذا دير بحال هذا ما كتسخاش بيهم، كيكون طوير مزيونين هيدا ما تسخاش بيهم زعما. ايوا حنا اللي يخرج فيه شي فايو ولا شي حاجه عاوتاني نكريو منه ان شاء الله، نعملو كريات منهم. نشدو هاد الكخه هادي عاوتاني ونشوفو هاد الكخه هادي اللي هنايا باقا لنا. هي هنا مهزوله، الاخر راهم راه فينا شلناهم كاملين. ونجيب هاد الكخه هادي عاوتاني اللي هنايا تبارك الله. نشوفو عاوتاني بسم الله. شوفو هاد الكريال هنايا ها هو تبارك الله. طوير واقف مزيون. هذا دابا عندو 5 شهور تبارك الله. كل 5 شهور هيدا قولي نقفل هذا الطير هذا علينا نقفل 6 شهور. دير شهر 8 في الاخر، دير شهر 8 قول 8 و9 10 11 12 قول علينا دابا يقفل 5 شهور ونص الى 6 شهور ما عندنا غرض. ها هو تا هو تبارك الله طوير مزيون واقف وقيفه مزيونه. شويه كيفاش واقف تبارك الله. حنا نخرجو هنا شوف الطير كيفاش داير، خرجوه من الكاخو ديالو شي بالكم طوير مزيون الطير مزيان. كيفاش داير تبارك الله. هذا باغي كنبغيش نخرجو مرة. سمع تبارك الله هو كيضرب بكريات حنا باقي محتفظين عليهم. تبارك الله تا هو مكيخافش تبارك الله. يدا باش مع الصباع وين كيقرب لي صباعي تبارك الله.
انا قلت زعما هذا راه يكون كيخاف منهم، ساعة والو. الحمد لله ما خرج لي حتى طوية كيخاف والله، الحمد لله. شو قال لي حتى الصباح، إذا بزكتي مع صباعك ولا يجيك صباع، إذا بحال الطير هذا يقدر ياكلك في يدك كلشي. باقي ما بغيتي نجربو نخليهم نخرجو من القفز، الاخر يخرجتو ديك كنا كنت ياكل في يدي، هذاك فيه فايوس وهذاك الشيء فيه فايوس بزاف، خرج لي من الاول ديالو غلا ديالو والو بحال الزوج عامل، حيدتو. هذا انت كتقول شي سالي دابا هذا نفتح له الباب يجي لي تالي ضروري ما نتاكلوش في هذا الشيء هذا. ودابا بغيتي نخرجو باش ما نبجيش الطير بحال باقي بقى خاصه شي كاين شي فايو فيه من بعد وكذا. اش كيعمل تبارك الله، تو الى وقف كيبقى مزيونه. كتخرجو صباعك كيجي لعندك للصباع، حدا الصباع ما كيمشي يقرب شي. ها هو حدا الصباع يتقرب لعندي، مثلا قرب لعندي صباعي. نشوفو عاوتاني اش غادي يعمل. ما كنقدرش نفتح جوج كاخونيس بدقه خوتي، راه تقدر يهز لك الفايو داغي. هاد العام هادي راه بقات الدراري اللي حضرت عليهم هنايا العام هذا، دراري جاو شراو الطيور بالعام الاخر هنايا. دراري كاين دراري تبارك الله لاباس عليهم، دراري مدبرين، دراري هادي جاو فيزا هنايا، شراو البلاق من هنايا، شراو المهم شي كيقولوا البلاق، شي كيقولوا الحسون، حنا كنقولوا الحسون، شي كيقولوا البلاق، حنا كنقولوا البلاق بالعرايش. المهم شرا الحسون من هنايا وهبط الحسون للمغرب وخرجوا له الفايو، خرجوا له الفايو. ملي خرجوا له الفايو هنا صنت له مزيان واش خرجوا له الفايو، الفايو هزوا لهم طيور اخرين. حيت الطير العام ما تثقش فيه، الطير اللي تقدر تسوقور يكون عندك مسوقر هو الطير عنده عامين 3 سنين كيكون صافي ما يخرجش الفايو. بحال الطير العام خصك ديما نسردو البال، واخا كيغني وعنده كانطو ليمبيو والغنا نقي ما خصكش تخلطو مع الطيور، العام كامل خصك تحافظ عليه. على حساب العام يقدر يخرج الفايو. الدراري جاو حتى هنايا شراوهم زعما بفلوس، زعما شراو خلصوا الطير مزيان، كل واحد شحال خلصتيه وخرجوا الفايو. والفايو ما عنده ما يعمل لك، هو انت سريتي من عنده مشيتي وكيقول لك لا الطير خرج لي في الفايو خصو يرجعوا لي، هو انت تنتيلو خرج ما ديتيه بلا فايو لا والو. الساعه اللي ديتي الطير فين كنتي حدا الطير تنتيلو، عرفتي الطير كي داير وديتي الطير. وهادشي اللي كيوقع دابا. هو تبارك الله كيداوز مع الصبع والله، ما رديتش البال بالي اول مره نردلو البال هذا بارك الله. الشو اللي بعد كيقرب حدايا قول زعما ما يعملهاش شي ساعه عملها. وكيخرجوا له الفايو الدراري قلت لكم كملت لكم شي دابا عاد كيخرجوا لنا من الفايو، الفايو ما عنده ما يعمل لك، الفايو كتصلحو تقدر تصلحو، الطير كان فيه فايو تصلحو. بحال دابا اللي عندي اللي عندي في فيديو اخر راه كنوكلو في يدي وكذا، هذاك ما فيه ما يتصلح. معناتها هذاك تبارك الله تبارك الله. هاي الطيور كاملين تقريبا تبارك الله ما شاء الله. هاد التفيرات ديالو، هاد التفيرات عندهم مزيونين، التفيرات التفيرات من اللوري عندهم مزيونين تبارك الله. غنهبطو لبلاصتو باش نشوفو طول بلاصتو البلايصه ديالو، نشدو عليه بسم الله. كاخد شويه كيشدو قاصحين، شدو شويه قاصحين، كاخد شويه قاصحين باش كيتزيرو مزيان باش كيدخل الصوت مره. هادو هما الكخونيس اللي خرجوا مقودين، هاد الكخونيس خرجوا مقودين مره. هادو خرجوا لنا مقودين شريناهم، هاني خرجوا مقودين مبقيتش نثق فيهم بزاف انا. ها هما هادو خرجوا لنا كخاص مقودين، ما كنثقش فيهم، بقيت نثق فيهم بزاف حيت الحاشيه وهادي كيدخل الصوت ديال الطير يدخل وكلشي يدخل، ما بقيتش تايق فيهم. خصنا من بعد نولي نغشيهم نعدلو مزيان العام الجاي ان شاء الله يا ربي الا بقينا بالروح. ايوا الدراري والسلام عليكم. المهم يعني شي طويل يحتفظ عليه ويتهلا فيه، ولا مرض الدواء والمسائل ديالو عاوتاني، ولا مرض الدواء ديالو والمسائل ديالو ما كانش يتهلا فيه وشاف راسو ما يقلتش بيه وما لا دواء لا والو. شاف الطير هادي يطلقوه يسرحوا له الغابه. حق الطير لا كان عنده خلق القفز عام ما تسرحلوش للغابه، راه ما غيمشيش للغابه، ما غاديش يعيش بوبري في الغابه، ما يعرفش يعيش. من الاحسن عطيه شي واحد كربي طيور مزيان وهادي. كان الطير عندك مشبر كبير في الغابه، سبق له كان في الغابه مشبر، اذا اطلق له احسن هذاك. والسلام عليكم دراري.
وإن شاء الله يا ربي ونكونوا معكم في فيديو آخر.